اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيتكم بتحلية رمضانية للسهرية جويجم، ان شاء الله تعجبكم الوصفة. ما تنساوش تكملوا الفيديو للاخر وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نبداو بالمكونات. هنا خديت ياغورت، باكو crème chantilly، biscuit cigarette، biscuit سيدة، خديت fraise وكيوي، وعندي زوزة وعندي اللوز. توا خذيت ال hachoir باش نرحي ال biscuit. ال biscuit اللي ما عندوش hachoir ينجم حتى يهرسو بالمهراس. هنا صير ترحى البسكوي، يكون ماهوش خشين برشا وماهوش ارطب برشا. هنا خذيت نقص في الكيوي. الكيوي باش نخلي شوية نزين بيه والباقي باش نقص قصوه مكعبات. هنا تنجموا تاخذوا الغلة اللي عندكم، معناه مش بالضرورة كيوي ولا fraise، اللي موجود عندكم تنجموا تاخذوه. توا صاي قصيت الكيوي. كيف كيف هنا باش نقص ال fraise، باش نخلي كعبات باش نزين بيهم والباقي باش نقص. نقص ال fraise مكعبين. وهنا انا زدت قصيت البرقدين، زاد عندي كعبات برقدين قصيتهم معاه. تو خذيت الكوب اللي باش نزين فيه، حطيت فيه مغرفه biscuit. ال couche لازم ما تكونش خشينه برشا وما تكونش واطية برشا. تو هنا الزينة حسب ما تحبوا نتوما، معناه مش بالضرورة كيف عملت انا. هنا خذيت كعبه fraise حطيتها على جنب وكعبه كيوي. تو باش نصب الياغورت، نصب ال couche الثانية اللي هي الياغورت. توا في ال couche الثالثة نحط الغلة. حطيت ال fraise وحطيت الكيوي وحطيت البرقدين، ومن بعد نحط عليهم الفاكهة. هنا خذيت crème chantilly بعد ما ركضتها بالحليب، حطيتها في poche وزينت بها من فوق، ومن بعد زدت الياغورت. وتو باش نزين بال biscuit cigarette. هنا تنجموا تزينوا كيف ما تحبوا. انا حطيت ال biscuit cigarette، حطيت fraise، وهنا باش نزيد الكيوي. هنا تنجموا تحطوا الفاكهة من فوق، تنجموا chocolat، des sauces chocolat، sauce fraise اللي تحب. وهنا قربت لكم الكاميرا باش تشوفوا بالكدا. هكا حطيت ال couche الاولى بسكوي، توا زدت الياغورت كيف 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 نفس العملية نعاودوه. باش نحط الغلة من فوق. توا باش نزيد الفاكهة. هنا كيف كيف خديت ال crème chantilly باش ندور به. هنا ال crème chantilly تنجموا تكملوا معناها تدوروها الكل، مش انا عملت دوره بركة، انتم تنجموا تكملوا بها الكل. هنا نزيد نصب شوية ياغورت من فوق، اللي ما يحبش ما يزيدش، نجم يخليها كيك. زدت biscuit cigarette زينت بيه وزينت بال fraise. هنا الكيسان الجواجم متاعنا حضروا، شوفوا محلاهم، جو بنين يهبلوا. نجموا تعملوهم حتى للسحور مش للسهرية بركة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ما تنسوش تحطوا ال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. بسلامة في فيديو قادم.